يعني انت مشتهيه وجاية على ال group لو شنو؟ okay، خلي احطكم على اذني، اصعد صوت. انت بس قولي لي، انت مشتهيه وجاية على ال group لو شنو؟ مثل ماك بالضبط. يعني مثلا انت قحبه لو شنو؟ بس فهميني. يعني مثل أمك خالتك. مشتهية، أمك مشتهية. لا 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 لا، هادي يا جماعة، ايش أنا ما فيكم؟ حبيت أكون وحدي، يعني حبيت أنا هم أشتهي ويا أمك. زين. لا زين. لا لا، خلاص خلاص يا زين. جماعة، هدوا. زين، انت ليش ما لا. صايمه؟ لا. يعني لا لا لا. زي زي. تشبه. زي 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 زي. زين، انت لحظة لحظه، انت ليش ما صايمه؟ لا لا لا، انت ليش ما صايمه؟ هل مثلا ليش يعني؟ منو قال ما صايمة؟ بس انا نفس سمعت من السؤال صديقتي. أكثر يعني. انا سمعت من صديقتي شبنين يقول عليها الدورة الشهرية وما صايمه. طب ايش المشكلة؟ ايش فيه يعني؟ ايش فيه في رمضان؟ لا. يعني وده هذا الكلام، الله مو يهديكم. دائما. لا، لا، انت شفتيها ايش قالت؟ لا، انت شفتيها ايش قالت؟ شفتيها ايش ما قالت؟ أدري، ما سمعت كويس. لا، السبني كانت تغلط، لو غير واحد يطردها من ال group ما يخليها. المهم يا فيكتوريا، انت منضمه ل group.